قرني ومع أوراقي فأنجبوا أجمل قصيدة عشق ومع الشاعر الجميل علي شرار. فارد شراعي فارد شراعي ومركبي واجب مستني تمشي والهوى بحري واداري مركب على التراب واقف احبابي جيب لي وعايش انا بحري. السلام عليكم. وعليكم السلام. كل سنه طيبين. يمكن عشان قلبي اتوجع كم مره منك ما بقتش احس. يمكن عشان قلبي اتوجع كم مره منك ما بقتش احس. انا عشت عمرك مع حديد عشان ابني بيت وتريني بقى اجمع في جلد. يمكن عشان قلبي اتوجع كم مره منك ما بقتش احس. انا عشت عمرك مع حديد عشان ابني بيت وتريني بقى اجمع في جلد. طب كنت حتى اصبر عليك. ده انا قلبي من كتر الاذى اصبح ضرير ما بقاش يفرق بين عدو وبين حبيب. القلب مات. القلب مات والضرب في الميت حرامي كل سهل مشرته. وقلبي جديد في المشرحه مستني دور في انتظار. يصرخ يقول انا لسه حي لكن ده بيرد صوت وصداه ضعيف. من كتر ما قلبي اذى اصبح كبير بيشوف طشاش. شايف وشوش جايه كتير وشوش مغادره راس براس متسندين وحاجات كتير تاهت ما بين كل الزحام. يا هل ترى رايح خلاص ولا انا جاي مع اللي جاي. احساس غريب مش صعب اقدر اوصفه. احساس غريب مش صعب اقدر اوصفه. واجب بقلب على الرصيف عشمان في حد يسعفه. يا ريتني كنت اقدر اشيلك يوم سلاح. قلبي عشق والظلم فيه اصبح مباح. مكتومه صرختي في الوليد حاسك ألم عمال يزيد. مش لاقي حد يوصفه قلبي الجريح. للضربة جتني من الحبيب. يمكن عشان قلبي اتوجع كم مرة مني ما بقتش أحس. طبعا بمناسبة عيد الأم هنقول حاجة كده الأم. بقول كل القصايد وقفت قدام قصيدتك يما. كل الحروف اتنثرت عز القصار ضمه والفكر تاه. حتى الجمل اتلعثمت وسط الكلام. والقلب فاض من ضلتك بالحب بالنول الرضا وفي خطوتك بيدب نبض القلب يحيي معاه الذكريات. سامحيني يما سامحيني يما ان كانت فهتني عنك الايام وجريت ورا حلمي وتختفي في احضان الغياب. لكن كتير كنت اتصل وبشوق اللهفه وداني مالك يا امي نبرتك ضعف. هو انت تعبانه رد بصوت واطي ابدا ما فيش حاجه. بتخبى عني الامك واوجاعك فاكراني مش حاسه. ده النبض هو النبض والقلب اواعي. فاكراني مش حاسه. ده الدمع من عينك على خدي جاي حالي. فاكراني مش حاسه. والله يا ابني تمام. أنا كنت في مشوار وشوية تعبانة وجالي إيه الدكتور؟ مش برضه ده كان كشف ولا كانت أعادة؟ والله ما فيش حاجة. وراح الصوت وأسمع أنين مخفي جوا الجروح تصوت. مش قادرة تتكلم ولا أنت خايفة علي؟ وتخبي ليه عني وجعك يا أمي وأنا الموجوع؟ والله لو وجعت حبايب ينشري أنا كنت أعيش موجوع علشان أشيل عني. رجعت بصوت مخنوق. امك شديده يا واد بس انت ما تخافش. عايزه اطل بجنبك وبلاش عينيك تبكي وخلي بالك من ليالي البرد والدفه. البس تجيل والبرد اتخفى ضيق الليالي ومر قبلهم. ولا اني اسمع جبتك يما. والحملوني فوق حمولي حمول هسبل. ولا اني اشوف رجدتك يما. كل قصايد وقفت قدام قصيدتك يما. مين اللي قال؟ مين اللي قال ان اليتيم يتيم الاب؟ ده الام لو غابت في يوم حزن السنين بيصب جوا القلب صار. وجعك بحسه في الحروب ماشي نفسك يخرج ويا
خلاص من بكره راجع ليكي يا امي ومش ماشي كل لي قصايد وقفت قدام قصيدتك يا امي. الله يسلمك.